اني مخليته على الظلمة. أذن المغرب والله ما ادري شنو أذن المغرب، راح يأذن العشاء. انت والله بايت أذن المغرب ما دا يأذن. تروح فدوى الخشمي لا تعيب عليه مشبلك. لا أنا مو من النجف، لا أنا مو من النجف. عليكم السلام. هرب يومك مصور هسه لا تصورنا وتطشني طشه محمدية لو لا تظل تذب هذني ترى ما يشتغلون. اوابو